السلام عليكم. اليوم راني في قدارة في أعالي بومرداس كيما جبل بوزقزة، منا les carrières تاع بوزقزة، منا ال barrage تاع قدارة معروف. Apparemment زاد شوية par rapport العوام اللي فاتو، ما كانش هكذا. هنايا هنا كيما خروبه، راكو تشوفوا هذاك خروبه ثما اللي داير الحيط هذاك تاعو، منا شاد منا راني في قدارة. Barrage شباب مليح في الصيف هكذا، هو مليح اكثر في الربيع، surtout هذوك الحواشي هذوك يوليو خضر كاع، مليح هكذا تحوسون famille. Mais على حسب واش راني نشوف زاد الماء تاعو مليح، ما كانش هكذا وقت فات. هكذا خاوتي صحيتو.